الأعراض بتقول إن أنت بيجيلك اختناق أثناء النوم بالنهار وبالليل. لو بالليل هيبقى فيه شخير، هيبقى فيه انقطاع في النفس، البارتنر بتاعك سامعه، هيبقى فيه زي اختناق أو شرقة، هيبقى فيه لعاب بينزل كتير من الفم، وهيبقى في نفس الفم في نفس الوقت فيه زي جفاف، هيبقى فيه جز على السنان، هيبقى فيه تقطع في النوم، انت بتصحى كذا مرة مش قادر تشبع نوم، هيبقى فيه ارتجاع مريء، وهيبقى فيه ميل للتبول كتير بالليل. طيب بالنهار بقى هتلاقي ايه؟ هتلاقي ميل للنوم كتير، هتلاقي صداع بالنهار، تصحى تلاقي مصدع اول ما تصحى. الوظائف بتاعتك في الدماغ مش احسن حاجة. يعني لو انت راجل بتهندل ماشين او مكن او موتور او حاجة، مش هتبقى انت فت 100%. بشكل عام مودك وشخصيتك هيبتدوا يتغيروا. في بعض الناس بيجي اكتئاب، قلق، تبقى في حالة irritability كده. بالنسبة للرجال برضو بيبقى فيه زي ضعف في الانتصاب، او بالنسبة للسيدات هيبقى في مشاكل في الدورة. فلا شك ان الشخير والاختناق اثناء النوم مشكلة بتأثر على الجنسين، ومش بس بتأثر بالليل، بتأثر كمان بالنهار. من فضلك ابتدي فتش، اكشف، حل مشاكلك.